يا ماما، بتدوري على حاجة؟ ما شفتيش الإشارة بتاعي؟ اه، ما انا غسلتهولك ونشرته زي ما هو نشف على الحبل دلوقتي. طيب. ما انا حلاقيه يعني حلاقيه. بتدوري على حاجة يا تيتا؟ مالكيش دعوة انت. وده ايه ده كمان؟ لمي كراريسك دي، مش لما واحد يضيع تقعدي تعيطي. بس يا تيتا ده مش بتاعي، بتاعي صغنن وعليه دبدوب، ممكن يكون بتاع عمته سناء. سناء